في الشمال، والتلج هناك سميك جدا لدرجة إن سمكه ممكن يوصل لكيلو ونص كاملين، بل إنه أحيانا في ظروف الشتاء بيوصل لأكتر من كده. وبتعتبر القارة القطبية هي أبرد مكان على الإطلاق على وجه الأرض، وأبرد درجة حرارة تم تسجيلها قبل كده كانت سنة 1983 في القارة القطبية الجنوبية، وكانت درجة الحرارة يومها 128 ونص تحت الصفر. وبيعيش على القارة مجموعة من الحيوانات عددهم بيوصل لحوالي 235 نوع، فيهم مجموعة من الحيوانات الفقارية والحيوانات اللا فقارية، بالإضافة طبعا لأشهر الطيور اللي هناك واللي هي البطريق. ده غير بقى حيوانات بحرية تانية زي الحيتان الزرقاء والحبار والأوركا. لكن بقى لما نيجي نتكلم عن الحياة النباتية فهنلاقي إن الحياة النباتية هناك منخفضة بشكل كبير. موجودة على القارة مجموعة صغيرة من الفطريات والنباتات، وده طبعا بيرجع بشكل أساسي للجو البارد جدا على القارة، بالإضافة كمان لأنه مفيش رطوبة. التربة التلجية أصلا تربة خصبة لحال المزارعين، لكن بالرغم من كل الصعاب دي وعلى عكس الشائع ما بين الناس، القارة موجود عليها سكان، طبعا عددهم قليل شوية لكن ما زال عليها سكان. إجمالي الأشخاص اللي بيسكنوا القارة بيقدروا بحوالي 5000 إنسان فقط لا غير، بل إن حتى ال 5000 دول مش بيعيشوا عليها بصورة دائمة. لكن هل يا ترى بقى